شوفوا واش كنبان لكم ولا لا. هذا هو ال outfit ديال هذا النهار. وكالعادة ما كنجيش لهاد ال elevator. شوف كنقلب على شي وحده اللي ما موسخاش. شوفوا ها هو ال outfit ديالي، شوفوا شعري مسكين، شوفوا السبرديله اللي لبست تقريبا نفس اللون ديالهم. عرفتوا انا خارجه وكنطلب الله ناريني فيك قداش رجع يبان خويا. خارجه وكنطلب يا ربي ما يجينش عندي بالكاميو، يا ربي يجيب الطوموبيل. لا محال دعوتي واش تقبل هذا النهار. كنقول يا ربي ما يجيش بالكاميو، يا ربي يجي عندي بالطوموبيل. راجلي هو وكانتو مرة يجي عندي بالطوموبيل مرة بالكاميو، ونسيت ما سولتوش. شوفوا الشفار، ما عرفتش شنو كنحاول نصنع لكم. خويا يا ربي ما يجيش عندي. قلت لكم البنات لابسه ال classe اخويا وانت باغي تجيني انا لابسه ال classe اخويا وانت باغي تجي عندي بالاخر. تنضادري ما جبتهمش. عرفتوا في هاد الاخر ديال شي اللي درت غادي يوصلوني نضادر، غادي نحاول نشاركهم معاكم. غادي يوصلوني شي حوايج زوينين صراحة، ماشي بزاف ولكن مهم، حيت انا دابا تولفت نمشي ناخذ من واحد البلايص هنايا، دوك اللي وريتكم هادوك بغيت نمشي ناخذ منه. شفتوا انا زهري وانا عارفه جا عندي بالكاميو عاود. وميمه طالعه في العماريه. تي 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 اميمة غتطلع فوق العماريه. الله يا خويا، الله يا خويا، واخا نكون I'm hungry. Oui. Just banana. It's ready, so. Okay. Okay. عارفني مضروبة على الخبز. الصبر اخويا، راك الا شديت الفران غادي تطيرني. عرفت البنات باش بديت ندير الصمت هذيك النهار كنت غادي نطير. داك النهار كان جايبني ياكو، كان جايبني ودزنا على واحد الطريق وفيها دوك الحفاري والضربه اللي راسي شوية ما يجي في الزجاج، وغير هو بعدا راه دغيا دغيا رد البال وشدني هكا بيده. والله الله ما كنكذبش، كان شدني اش كان راني خرجت مع الزجاج. وكنت معصبة معاه وكنت مدابزه انا وياه، وعرفتو جاي جايبني، كنت كملت المدرسة جداني ايوا وتعصبت. بقيت نقول له راك باغي تقتلني. ناري ما يمكنش، شحال كندير ديال الدراما معاه ما يمكنش. بلا ما تقول لي ال reaction ديالو بقى غايضحك، بقى يقول لي انت راك واقيلا عرف لك. نزلت فين؟ شوفوا قال لك هاد المخبزه هادي مشهورة، واقيلا مسدودة. مسدودة. مستر جون close. Close. مبلعه خويا مبلعه. كنت انا المواضيع اللي كنهضروا فيهم عرفتو. مشيت غير نخلعو، قلت ليه انت كتبقى تكمي بزاف حيت كيكمي بزاف، قلت ليه راه في الاخر غادي يجيك cancer الله يحفظ يا ربي. حيت اخر مرة قبل فاش كنا غادي ننزل، فاش كنت غادي ننزل المغرب في ديك الساعة كانوا شكوا باللي فيه cancer، وفاش دار التحاليل سلك على قداه، ومن بعد وهو يحبس الدخان، حبس ما بقاش كي بشوية خويا. ما بقاش كيكمي بزاف، ودابا هو رجع كيكمي عرفتو بزاف ما يمكنش. خويا. خويا يا خويا. ايوا وانا نقول ليه راه شوف انت اصلا وجهك راه بدا كيكحال، سير شوف لك عاوتاني الطبيب. راه فوقاش ملي ما مشاش للطبيب؟ من 2024 ما مشاش للطبيب على ود هادشي. نقول ليه سير راه شوف، ماشي زعما كنخلعو، ولكن عرفتو الحاجة فاش كتكون زعما من الاول كتعرفيها راه مزيان، احسن من مثلا الاخر. هو يخاف ويقول لي عرفتي فاش قلتيها لي دابا بقيت كنفكر وكنرد البال وكنقول عندها الحق، حيتاش بصح كيحس بانه ما بقاش مزيان وداك الشيء، الله يحفظ. هو دابا غير هو كيتوسوس، دابا هو في الوسواس. انا كنصحو على شي حاجة هو كيتوسوس دغيا. خويا واش انت راك باغي تصفيها لي؟ هذه الحاجة يعني عندها بنت خالته راه كنخلصها. شنو من ندخلو من هنا؟ كيدخل من الباب زعما ديال العائله. هاي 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 يا خويا دخل. نيا. شوفوا انا خديت هاد الساندويتش بطاطا مسلوقه، خديت Red Bull، هو خدا قهوه. شوفوا ملي كنتفرج انا. Non. قلت له واش تقطع. اش غنقطع فيه اختي؟ الا عندك شي سالف ركبيه لي. شعري كنت باغا نبدلو اللون، ولكن ما يمكنش نبدل دابا اللون والاخر كلهم في نفس الوقت. خاصني على الاقل دابا واحد 2 سيمانات ولا 3 عاد الا بغيت نبدل اللون. من بعد ما دارت لي هذاك الاخر في شعري دوشت غسلت لي شعري، ودابا غادي دير لي ما عرفتش ما غادي دير لي صراحة. المهم انا معاكم. عرفتوا ما عرفتش كتسمعوني؟ عرفتوا البنات هنايا اللي خدامه معاها ظريفة بزاف. المهم كنت مخليه كاسي ديال الاخر اللي هو داكشي، مشات جابتهم لي. Thank you. هانتوما شوفوا هذا شعري اللي داروا ليه داكشي، ونشوفوا من بعد كي غيرجع. شوفوا كي خرج لي، ولكن راه باقي عاد غنمشي شوفوا باقي عاد غادي نمشي ندير الاخر، نمشي نغسل شعري. دوجت نقول لكم. واحد العقل كيقول لي قطع، واحد العقل كيقول لي خليه ما في ما يتقطع. المهم شوف راه ما غنقطعوش. قالت لي واش نقطعو لك؟ قال لي عيسى قطعية. قلت له لا خويا والله ما نقطعو هاد المرة. دابا من بعد هادشي غادي دير لي عاوتاني شي حاجة في شعري. Thank you. غدير لي شي حاجة في شعري وعاد غادي نمشي نغسلو وعاد نشفو. تخيلوا هو شعري طوال شويه، شحال ديما مشطو في الدار، عارفه، يعني ماشي مشطو زعما بالمشطه، شحال ديما ما سرحتو القصه، ما بغيتش نقطعها، بغيت نطولها مع شعري. حدايا واحد المرا حتى هي كدير شعرها، ولكن هي كدير شعرها curly، ما كديروش. المهم نوريكم، كديروا بحال هادوك اللي الفوق، شفتوا؟ يا ويلي، نسيت بانني قلب الكاميرا وشديتها معايا. المهم هادوك اللي شفتوا حتى هو كديروا، غيجيوها زوينين صراحه. شوفوا بنات كيجا، احسن حاجة هو ما قطعتوش، ياكو شوفوا مزيان ما قطعتوش، جا زوين. عيسى كيحماق على شي حاجة سميتها الشعر قصير، قال لي قطعية هنايا، قلت له تنمشي ونشوف. شوفوا I like it، عجبني. الراجل قال لي بقاي تما، عيسى قال لي بقاي تما حتى نجي. وفصلني لقيته بانه بقى عنده عاد شي نص ساعة عاد يجي، وانا ما نقدرش نبقى جالسة تما نص ساعة، هما كيهضروا وانا ما فاهماهمش. لا ماشي هو داكشي، علاش قلت غادي نخرج، غادي نتمشى منا شوية باش نشوف واش نلقى شي Olive Young مليها كيبيعوا داكشي ديال الحوايج، حيت داكشي حوايج ماشي حوايج الكسوة، حوايج ديال الوجه. نشوف حوايج ديال الوجه الا لقيتهم كيبيعوا شي حاجة نديها، حيت محتاجه واحد الكريم ديك ديال 3 4 5، 3 4 5 هي هاد 3 4 5، هذيك هي اللي انا محتاجاها، وقلت غادي نمشي نديها. خويا مالك ورجعت هكا؟ شد اخويا، شد اخويا واحد الجنب وانت بقى منا وهي منا. واش كيعجبك الكوريين؟ كتفوتي حداهم وانت تهضري ولا انت تصوري ولا انت تشطحي، كيديوهاش كاع فيك، وحق الله ما كيديوها فيك. كل واحد وكيفاش زعما بغا، كيفاش شنو يدير. اخويا ولي من راك غادي تطيحني. واش شفتو الزهر؟ فوت اخويا من اوف. Good. Why camera? You think so? 마음에 들어. Little? Little different. No same before. How are you? 괜찮아? You self color change name image. You know? I know. 괜찮아. 어? ما جبتش الاخر، جبت الطوموبيل. انا باش نقلب على الاخر، على كاميو. 아 여기 this 여기 market one man die. 아, serious? Oh my god. 다음 안내까지 직진입니다. 와이프 side. 아, serious? Oh my God. 26 man. Oh my God. 3 day for them. Before? Oh my God. بقات لنا، شوفي الناس، بقات لنا شحال؟ بقات لنا ربع ساعة، ربع ساعة. مالك تشوف فيا خويا؟ كوني بقات لنا ربع ساعة، قال كينعس فيها. واو، بقات لنا ربع ساعة بغى ينعس فيها. قال لك ماشي، خليو البنات ينعسوا في الدار. هاد المود ديال الضحك، حتى قلت صافي ما غادي نقول لكم والو، تما تنمشي للدار وضحكني وصافي. وانا زعما نعاود لكم اصلا حتى المايك دسيتو. قال لي، بقى كيشوف لي في شعري ويقول لي اخر مرة غتبقاي تصبغي ديك الصبايغ ديالك مخلطين في الدار. قال لي اخر مرة تبقاي تصبغي دوك الصبايغ مخلطين ديالك في الدار، تبقاي تمشي تجيبي الصباغه. قال لي علاش ملي ما كتبغيش، ملي كتبغي تصبغي قوليها لي، نبقى نشد لك rendez-vous، سيري وصبغي، صبغي لك، نقول لها تقدي لك شي زعما فهمتو شي حاجة كدير دوك الصباغ اللي كيديروا الحاملات وداك الشيء كيكون زعما اقل ضرر زعما كيقول لك. المهم هو هكا قال لي علاش؟ شوفي دابا عندك لون هنا ولون هنا، علاش؟ وانا نقول ليه دابا انا شعري راه صافي ما. قال لي علاش ما قطعتش؟ قلت ليه انا ما بغيتش نقطع شعري، انا دابا غادي نخليه باش يطوال واحد شويه. قلت ليه دابا صافي غادي نطول شعري تيطوال ليا هنا على الله، رغم انني عمري ما طولته الصراحه، عمري نعقل على راسي شعري داز هاد الحد هذا ولا غير هذا. ديما شعري يلاه كيطوال هنا، ما كنخليش يزيد يطوال. دابا قلت صافي غادي نخلي شعري زعما يطوال، الا كتاب غادي نخليه يطوال، ما غاديش نقطعه. ويقول لي وحتى الصبيغ ما تصبغيش، صافي ما تجيبيش تصبغي شي صباغه اكثرية في الدار، في الدار ما تصبغيش شعرك، حيت عارفني شعري انا راه ماشي غير هلكتو، انا راه غير انا معاكم راه صبغتو شي ثلاث د المرات واقيلا في يوتيوب هنايا. كل مرة شي مرات ما كنتش كنصور، حق الله كل مرة صباغه جديده. شوف انا جبت ولدي، انا جبت ولدي تونتوني. 어떻게 뭐 what take 뭐 치킨? والله beef? 뭐 ما عرفتش شنو كنحصلوا في الماكله، شنو غادي ناكلو، واش الدجاج ولا اللحم؟ نفس الحوايج كناكلوهم يوم ما كيتبدلوش، فهمتوا؟ البنات في اخر تعليق لقيتكم كتقولوا لي كلي ديري البنات الماكلة مغربيه. راه بناتي واش كنت في المغرب وراجلي كان ياكل ماكله مغربية وبناتي والو. روا تاكلها عندك لورين ما تاكلهاش بات. ايا انا راه يلاه كياكل ليا الروز ديال الماكلة ما كانش كياكلها ليا في المغرب على ود الحساسية وداك الشيء، واغلب الحوايج ما كياكلهمش، فهمتوا؟ دابا ما عرفتش شنو زعما، والله ما بغا يمشي. سير ابا، سير عند اخويا، سير. نزلي، يلا نزلي. Be careful. ايه give me. انا بغيت ناكل الصراحة السوشي، شهيت السوشي، كيبيعوا هنا واحد السوشي زوين هو اللي كيعجبني. باغا السوشي، لقيت غير هادو، لقيت غير هذا، شفتو؟ كاين هادو. ففي بنتي شدي فيا هنا، شدي هنايا فيا ظهري. Okay, thank you. ففي الاغلب غادي ناخذ هذا، شوفوا هذا هو اللي غناخذ، هذا اللي عجبني غناخذ هذا، حيت هذا ما نقدرش ناخذه، هذاك فيه غير الاخر. ممكن حتى هذا ولكن ما عجبنيش، ناخذ هذا. شنو بغيتي تختاري؟ حاجة لك وحاجه لاختك. Okay, choice. يلا اختاري شي حاجة ليك. شنو بغيتي؟ شنو بغيتي تميمي؟ اجي نمشيو مليه، اجي نديك مليه. كاين حبيبه ديالي الكبيده ما كتلصق. زيدي. او كنت انا. Give me your hand. Oh, thank you. وزيدي زيدي زيدي، نزربو باش نوصلك فين كاين الاخر ديال السقاطه باش نشوف من choice. شنو بغيتي؟ غير وحده، اختاري وحده. اجي اجي شوفي هادي، اجي شوفي هادي. شنو هما؟ شنو هما؟ ها هما، شوفي ماما، بغيتي هادي؟ بغيتي نعطيك هاد الشيبس؟ لا، هذا كاين في الدار، الايس كريم كاين في الدار. بغيتي الشيبس؟ Non، اش كتقول لي؟ بغيتي هذا بنتي؟ Okay، oh, you welcome. Okay نوران وني قالت لها هذيك المرة الكبيره: وماما شنو، ما غاديش تعطيها؟ تاخذي غير انت وختك. شوف، oh إيه، كنت انا. يلا زيد ماماتي. شنو الفرحة ديالها؟ عرفتي انا شنو باغا؟ كنعلم وكنتمنى هذه ما تمشيش منهم، فهمتوا؟ لوران باقا، الصراحة باقا معاها، ولكن الاروى الحمد لله انهم ما يحصلوش ليا في الحوايج ويختاروا غير حاجة واحده. Okay، يلا اجي مامي. يختاروا غير حاجة واحدة صافي. وتا كنقول لهم انا اجي روا، روا، روا. تلقينا الاستاذة ديالها هنايا. اجي رويوه، come الى 스웨덴, 에콰도르 이렇게 32강이 다 확정이 됐고요. B조 같은 경우는 호주하고 برافو. 어느 쪽이든 승리만 하면 한국한테 유리한 상황이었는데 공교롭게 0대 هذا مسكين ما كياكلش، ما كنعطيهش. اسمو خليني انا وطيب، يلا برافو. شوف، يلا وطيب، رقم 8، 8، no، 8. يلا باللعي، يلا ها اخويا، ها كتذوقوا. شو هذيك؟ لبست صباطه بالمقلوب. شو كتذوقوا؟ فنينه قلتي من السرجم، السرجم اللي عندي فوبيا منه نسدو بعدا. عرفتي، واخا واحد الجو زوين وواحد بلا ما نديرو la clim بلا والو، وسط داك الشيء ديال الله وزوين، ولكن ما نقدرش نغامر. شوفوا ها غير شافني مشيت نسد السرجم وهو يجي يجري. سير اخويا، سير تلعب، سير تلعب. شوفوا ها ماكلتي، غادي ناكل انا وانت. ما يمكنش هو يدور قدامي بلا سروال. ما تبقاش ماكلة السوشي شحال هادي، حيت ما شوفوا انا السوشي ما كيعجبنيش ناخذ هذا ولا كنا هاد المرة باش ما بقيت كناكلو، كنت كومونديت من عند واحد من هنايا، عرفتو كيبيعوا، كاتبين بانهم كيبيعوا زوين وغالي، ماشي زعما رخيص، غالي بصح ديال بصح. فاش خديتو وصلني للدار بان ليا الحوت فيه الريحه، من تما ما كليت. دابا قولوا شي 5 شهور بحال هكا، 5 شهور تقريبا، 5 شهور ولا اكثر، باش كومونديت هنايا السوشي للدار، والريحه ديالو فيه واحد الريحة ما يمكنش. لا، هذا ما فيش الريحه، ما فيه، كيبان لي ما فيش الريحه. هذا فيه الطون والاخر هذاك الشيء. ايوا المهم، ودوك les stifs tuna بحال مثلا كتختاروا set، اختارينا حنايا واحد كامل وفيه واحد كيفاش نقول لكم، ما عرفتش كيفاش نشرح، في واحد اللحم ماشي زوين، ماشي هو ماشي حرام porc ولا شي حاجه، لا، ولكن داك اللحم شكل داير شي مصر راه رخيص على المغرب، داير شي 60 درهم، 60 درهم، لا ماشي 60 درهم، داير 100، 111 اللي هي شحال؟ داير شي 70 درهم البنات. يلا باش نبدا بهذا، غادي نبدا بهذا. كنحماق على هذا ديال السومو. انزا هذا الطون. عيسى كدير دابا مطيشه بسطه ديال، كيقول لي غندير سلطة ديال المغرب. وعطي انت لخوك وحده بنتي. علاش؟ كنجي نوريكم. الله، بسم الله. 괜찮아요. عيسى ما 응? 와. 맛있어. 먹어. 너 천천히. هاد ما كليت انا الاولى فيهم. 어디? What do you want? Cucumber. Cucumber? 아, 그래. 처음 하네 이거? 2+1? One, 1,000원 and eight. 3? 아니야, one. One 1,000원 eight. شفتي عمرو داكشي باغا نبكي. هاد I'm still hungry. No enough. يعني خلي كليت ويلي، جيت نقول لكم ما كاينش النهار كامل وانا كليت داك الساندويتش ديال البطاطا. عيسى كيدير ليه، شوف شو كيدير ليه ها؟ 소스 없어요. شوف المطيشه والبصله والخيار، خل كامل. صبر، ها هو، صبر عيدلي، صبر صبر، ها هو. واصلا باقي هذا هو التالي اللي باقي ديال الخل، باقي لا ما باقيش واحد اخر. اويلي باقي، لا كاع ما باقيش. Last one. شنو جاي باغا تعطيه لي انا؟ شكرا. وشوف كيدير دابا الزيت، زيت الزيتون. قال لك غندير original زيت الزيتون. You continue? You can't? Yes. What did it do? Enough, enough. اخويا اخويا، انا خصو يدي لي عام. زوينه، جات زوينه، غير كنعيب فيها، كنلقى على من نعيب. Enough. هذا اللي خملته قبيله، شوف شوف شوف. شو كي دارت لها الاستاذه؟ شو هادشي راه ما كنديرو لا انا. Daddy! Daddy daddy المغياره. 말도. Eating bite eat pasta 봐요? وش مشات تفيد لازم كياكل. لا. شنو؟ مشات عند بابا. شو كيتجامعوا عليه بحال الدبان. مشات عنده وهي تقول لي بابا daddy عنقني. تخيلوا، hug daddy hug. Ouch. Thank you. You're welcome. 맞아요. 아, little big. but 괜찮아. 아니. Really? My baby. No. Mommy! Yes, mommy. No, sorry. ضربني وتجي تقول لي sorry. ضحكني روما. ولي كان كيتضاربوا ولي هذيك بغات تضربها بالمطرقه. نشوف المطرقة اللي غادي تضرب بها اختك. شوفي المطرقة. شوف انت كتجبدي السباعه، علاش باغا تضربي اختك؟ انا كنت نشوف هي هزت المطرقة وانت خطفتيها لها، وملي قالت لك وملي بغات تديها لك ضربتيها بها للراس. ها ياك بصح؟ ها بصح ولا لا؟ ويلي ويلي غادي عضها. ماشي انا، عضها هي. ما تصدق وين تصدق يا فرطات، وين تصدق يا 10 دراهم دجاج. عم ايو يو يو يو. شافتني جالسة جالسه. الو.